Coucou, salam alaikum, j'espère que راكم غاية وكي راكم كاع ملاح. Demandez-vous مني نعاود ندير لو كونت روندو اور كو ندير انتروداكسيون وحدها ديفلوبمون وحده و كونكلوزيون وحدها. واليوم غادي نديرها مي سو فورما فيديو هكا نجم نخربش كيما نبغيه. و جو فولي اوسي أثير نثير الانتباه تاعكم على لا فورم اللي خاص يكون محطوط بها لو كونت روندو باسكو جور ان كونت روندو فريمون عنده اون فورم يليق توجور دائما وابدا يبان بها ماشي كيما جاكم تكتبوه وماشي كيما جاتكم تروحوا تمدوه للبروف وتقولوا فازي تيان هاك اقرا نو ماشي هاك باسكو لو بروف Vas-y, ça c'est ta copie. غادي كي حل ta copie كيما هاك ويشوفك باللي فوالا احترمت لا فاصون اللي نكتبوا بها فالطريقه اللي تكتب بها ان كونت روندو عندك دو بوين غراتوس. انت ما غاديش انت ولا انت ما غاديش تجوا تضيعوا دو بوين غير كيما هكا. دوكو لو جور دو ليكزامان من مور اللي تكونوا خربشتوا في البرويون تاعكم كتبتوا حتى شبعتوا وشكلتوا والاخر ووصلتوا لا فيرسيون فينال تاع الكونت روندو تاعكم وتروحوا تعاود تنقلوا كل شيء في فوتر كوبي تاع votre copie تاع l'examen. رايحين تبداو ديجا دايما par laisser un alinéa, mettre la majuscule, rédiger et terminer par un point. Ça c'est l'introduction. نخلو واحد deux lignes دايما deux lignes ça va. نعاود نبداو لو ديفلوبمون. لو ديفلوبمون انا ما على باليش نتا ولا انت شعار راكم باغيين ديروا من ايدي وحده زوج ثلاثه 10 100 aucune idée ça dépend le texte مي شعار ما كانوا لي زيدي لا بروميير ايدي دائما نخلو لها الينيا نحطو ماجوسكول نكملو ببوين. هادي سي لا بروميير ايدي. كي نبغوا نديرو لا دوزيام ايدي سي لا ميم شوز ماجوسكول ما نخلوش الينيا ماجوسكول نخربشو نكتبو بوين. troisième idée ماجوسكول نكتبو بوين. نكملو الديفلوبمون نخلو عاود deux lignes pour la conclusion غادي نجو نخلو عاود الينيا ماجوسكول بوين. البروف نهار اللي يجي يصحح الورقه تاعك تاع الباك ويشوفك داير intro développement conclusion tu as 2 points. 2 points من 6 pour les scientifiques ou adab ou falsafa, 8 points 2 points من 8 pour les langues étrangères. Du coup ما غاديش تقولوا لي غادي تضيعوا 2 points على خاطر عجزتوا تكتبوا نيشان. 2 points راها في اللعب. 2 points 2 points c'est pas rien le jour du bac parce que نص نقطه ما يرحموكش عليها. Du coup là c'est vraiment des points gratos. On va نهضروا على le compte rendu, على l'introduction plutôt, l'introduction du compte rendu. Alors j'ai trouvé que ça comme texte. Je suis désolée. كان عندي مصور implémentaire, du coup ouais, il est pas trop tchbeb, mais il fera l'affaire. Enfin je trouve. Hop, je crois là c'est mieux. Du coup, الحاجة اللي رماركيتها فيكم c'est que دائما تروحوا تقروا le texte ومن بعد تبالكم تروحوا ديروا l'introduction. Ah bon, tu es en train d'introduire le texte راك تقدم في النص ما عندكش علاش تكون على علم بالنص راك تقدم فيه. هذا ما كان سي كوم سي تشوف نتايا بنادم و تي ان train de me le décrire سي بون. هذا ما كان ما خاصكش تكون تعرف شخصيه تاعه ما خاصكش تكون عاشره ما خاصكش تكون مانيش عارف انا شاه نو جوست تعرف جوست تطالع على هادي وهذا. انا هنا ما عنديش عنوان كيما راكم تشوفوا هنا ما كانش عنوان مي عندي البيت با ما عندي في لو با دو تكست دي زانفو. هاد لي زانفو هما اللي نحطو في l'introduction. ما عنديش علاش نقرا التكست ما عنديش علاش نطالع على التكست وما عنديش علاش نروح ونقعد نقرا pendant 1 heure باش ندير l'introduction تاعي. alors هنا غادي نقلبوا لا ميثود ستاندار تاعنا. في لا ميثود ستاندار دائما خاصنا نكونوا عارفين اسكو سي ان ارتيكل ولا سي ان دوكيومون.
ياك ان ارتيكل تلقوه دائما ماغازين ولا جورنال دوكيومون دينه مكتب دينه من موسوعه علميه دينه من حاجه اوكي هنايا par exemple du moment ماشي par exemple du moment وين رايحين on va traiter le document عندنا دائما نبداو بلو دوكيومون intitulé intitulé يعني المعنون عنوان intitulé يعني موراه ديريكت يجي عنوان هنا بون ديزولا العربيه مي هنا عنوان اسكو في هذا النص انا عندي عنوان نو ما عنديش غادي نزابيها اب نفاصيها صاي بون ما كانش ما غاديش نوض نخترع وخطونا يرحم باباكم من ليدي تاع attendez je vais allumer la lumière je crois que c'est mieux ouais خطونا ياك من ليدي تاع le nom non intitulé, le texte non intitulé, le document non intitulé, l'article non intitulé. النص غير معنون ما كاش لوجيك il n'y a pas de logique فاش راكم تهضروا دوكو ما كانش تيتر اون زاب تي با اوبليجي يكونوا عندك كاع هاد الصوالح باش دير انتروداكسيون ما عندكش عنوان ما تكسرش راسك ما عرفتش اسكو ارتيكل ولا دوكيومون انت ولا انتي كي قريتو ما عرفتوش اسكو ارتيكل ولا دوكيومون قولوا بلي لو تكست وبس ne vous compliquez pas la vie ما تصعبوش على رواحكم الامر سهلوه تسهل وعروها توعر سي ça c'est juste ça هذا ما كان du coup ما عرفتوش اسكو سي l'article ولا لو دوكيومون لو تكست intitulé ما كانش عنوان اون زاب صايي نروحو écrit par عندنا écrit عندنا l'écrivain وي هنا نكتبو الكاتب او اسم الكاتب دائما وابدا ومن بعد رايحين هنايا extrait de اسكو عندنا من وين وي extrait de son livre من الكتابه ولا extrait du journal ولا extrait de la enfin du magazine ولا extrait du site ولا extrait de la revue peu importe ما على بالناش هما غادي يكونوا كاتبينها لكم من تحت هنا تقولوا مين داو النص من وين جابوه أخذ من مين من واش من وين داروه هاد صالها كيما كي شغل داو اون بارتي جو ديري با اقتباس مي مين هنا غادي تقولوا مين داوه édité par généralement c'est la maison d'édition شكون نشر دار النشر كي تشوفوا édité ça veut dire نشر et ça veut dire موراها غادي دائما تكتبوا دار النشر تاعكم هذيك دار النشر غادي تكون من تحت ما عندكمش زابوها دائما نقول لكم ما تلقاوش كيما تلقاوش وحده من هادو فو زابي دوكو édité par ولا édité chez كيما تبغوا نجمو تقولوا par نجمو تقولوا chez هذاك الشيء شغلكم اسكو هنا انا عندي كيسموه la maison d'édition oui عندي دوكو نجي نحطها ومن بعد اون كي نقولوا اون موراها تجي العام كي نقولوا لو موراها تجي التاريخ التاريخ يجي كامل par exemple le 11 enfin le 28 11 96 c'est ma date de naissance المهم نجمو تقولوا 28 11 96 le 28 11 96 ولا en 1996 كي نستعملوا en du coup كي نقولوا لو نعطوا لا دات كامله كي نقولوا en نعطوا التاريخ نعطوا السنه هذا مكان du coup en تدل على العام او السنه و le تدل على التاريخ ومن بعد parle de في parle de c'est فكره عامة على جو سي با نقولوا عن النص ولا على النص نورمالمون على النص فكرة عامة على النص دائما وابدا دائما تعطوا فكرة عامة على هذاك النص باردون تمدوا فكرة عامة على هذاك النص اللي تما وين غادي تبداو تقروه كي تبداو تقرو قري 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 ومن بعد روحي كتبي روحي هنا ديري فكره عامه عاودي ولي لها للتالي ديري ليدي جينيرال تاعك تي با اوبليجي دو لير كاع لو تكست بوندون 1 اور باش تروحي ديري لانتروداكسيون تاعك
هنا في حالة كان article intitulé toujours هنايا عنوان paru dans toujours مين ولا وين. هنا وين، هنا مين جابوه وهنا وين جابوه. كي تكون عندنا dans ça veut dire مكان. en le ولا en كما قلت لكم en تدل على السنة و le تدل على التاريخ. écrit par اسم تاع الكاتب donc الكاتب. parle de toujours idée générale دائما وابدا. هذه هي الانترودكسيون تاعكم. شوفوا ما فيها nombre de paragraphes تروحوا تبقوا تحسبوا لي 1 paragraphe 2 paragraphes 3 paragraphes 4 paragraphes 5 6 ايا وتجوا عندي تكتبوا لي ce paragraphe constitué de 6 paragraphes ce texte constitué de 6 paragraphes. Sérieux? Est-ce que vous êtes sérieux? Non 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 non. في الانترودكسيون ما ديروش 3 صوالح. enfin 3 صوالح ما ينداروش في الانترودكسيون تاع لو كونت روندو. الاولى اللي هي لو نومبر دو باراغراف، الزوجه اللي هي لو تيب دو تكست، والثالثه لا فيزي كومونيكاتيف. لا فيزي كومونيكاتيف هي لا كونكلوزيون. لا فيزي كومونيكاتيف هي لا كونكلوزيون تاع اللي كيسموه تاع لو كونت روندو. لا فيزي كومونيكاتيف ما تجيش هنا. لو نومبر دو تكست ما يجيش هنا، او لو تيب دو تكست ما يجيش هنا. لو تيب دو تكست ما نمدوش. كيفاش انت راك تبريزونتي تكست تروح تهضر لي على المحتوى تاعه. انت كيفاش عرفت لو تيب دو تكست؟ تقريت التكست. ما نعطوش في ان كونت روندو لو تيب دو تكست. من بعد حين نقولوا لي وحدين ياه وكيفاش ليكريفان يعرف اسكو عرفنا لو تيب دو تكست و دون. اي بان خدم شويه عقلك غادي كي تمد له لا فيزي يفهم بلي فهمت سيتي كوا لو تيب دو تكست. دوكو تا با مونسيوني لو تيب تاع لو تكست. جيسبر كو فهمتو، جيسبر كو جي ايتي كلير. نعاودها لكم اون اوتر فوا. ما كانش تيب دو تكست لو تيب وي ما كانش لو تيب، ما كانش لو نومبر دو باراغراف وما كانش لا فيزي كومونيكاتيف في l'introduction تاع لو كونت روندو. فوالا جيسبر فهمتو. الا ما فهمتوش n'hésitez pas تخلوا لي دي كومونتير دي ميساج بريفي كيما ديروا لداري و جو ريبوندري. بيزاو.